أنشدت بسم الله ثم الحمد له، فالله أهل الحمد إن الحمد له. يا ربي أنت كلما رزقتني رأيت خيرا سابغا لا حد له. بك الرجاء وحبكم ربي سرى في القلب ثم زانه فجمله. أنت الذي سترت ما يعيبني وجدت لي من العطاء أجزله، وهبت لي ذكرا جميلا وافيا في الناس